أجمل ما سمعت من شعر قصيدة روعة كتير للشاعر اللبناني الراحل زين شعيب عن الأم، ونال علي جايزة كبيرة لأن بتتضمن تصوير رائع وصميم لعاطفة الأم. بيسعدني أولى بصوتي وبهدية لأحلى الأمهات، مع تحية رياض كرم قناة أغاني وبتعجبني. أمي جني تحت جريكي والعاطفي دمع بعينيكي، من قلبك لحضنك نقل قلبي وعمري ترعرع بين إيديكي. أمي بعيدك بزرع الأزهار بجنة رضاكي عبواب الدار، وبعمل عيوني فراشتين صغار مراوح هوا يرف حواليكي. أمي إذا جمعت السنين بعين وعين، مال الكون نقدي ودين، ومن لوح صدري اسحب لك ضلعين، وحق السما ما بيكتر عليكي. بعيدك يا امي سبحت بالتفكير، شو بجبلي وفضلك علي كبير، تمنيت حالي كون طفل صغير، ومن قبل عيدك يسرقوني بيوم، وبيوم عيدك انهدى ليكي. شو هالابداع يا استاذ رياض، حبيب القلب حبيب القلب، عن جد انك موفق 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 بكل اللي عم تسويهم، يعني شعرا عم يطلع معك مع الموسيقى ومع التصوير اللي عم تصوره مع المناظر الحلوة، هالإلقاء الجيد جدا، يعني عم تعطي روح للقصيدة اللي عم تأديها أنت بصوتك وبأدائك المميز. كتير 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 يعني نفتخر فيك عن جد، إن شاء الله بتضل بخير والله يوفقك، إن كان غناء وكان شعريا وإن كان فنيا، أنت عن جد كوكب مشعشع بسماء الفن، ومش راح نقول لك إعلامي، لا أكثر من إعلامي وأكثر من فنان وأكثر من مزوي، وحبيب القلب خلي ليك طول عمرك.